那边的。Mama. بس شوف شكلها الله أكبر. واعلموا يا عباد الله أن الاستغفار من أعظم أسباب تنزل الرحمات وتضاعف الخيرات وحصول البركات. قال الله سبحانه وتعالى حكاية من نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل جنات ويجعل لكم أنهارا. فابتهلوا إلى الله وتوبوا إليه خاشعين مخبتين وادعوه مخلصين له الدين واقتدوا بنبيكم صلى الله عليه وسلم واتبعوه وأقبلوا على الله وأطيعوه واستغفروا ربكم بالإجابة. على الله سبحانه وتعالى أن يغيث البلاد والعباد، والله أسأل أن يغيث قلوبنا بالإيمان والإحسان، وأن يغيث بلادنا بالقطر والإنصاف. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Tamam. Bak abi şimdi şöyle adam 5 okuyor bunu bitiriyor.